بارك الله فيك. بارك الله فيك. اعتقد ان المشكل هو انه احنا واقفين ما كاين شي حاجه البنيه ديال البنايه كذلك مع التوسع العمراني اللي وقع ديال فيها اعاده النظر. عندنا 77 محافظه على المغرب، غادي نوصلوا دابا واحد العام ونص ان شاء الله تقريبا 100 ديال المحافظات مع المسح العقاري. في هذه المجموعه ديال 100 اللي غادي نوصلوا لها كاين تقريبا شي 60 ولا 65 اللي غادي يتعاودوا نبداو جديد في البني ديالو، التعمير ديالو. هادشي راه حنا خدامين فيه، راه غير في هاد الخمس شهور ولا 6 شهور اللي دازت تقريبا شي 21 ولا 22 ديال المحافظات جداد اللي تيتبنى، اللي بدا البني ديالو. ومنها ننظر ان شاء الله ننظر عليها الضغط والموظفين، ولكن ننظر هذا الضغط ايجابي. علاش ايجابي؟ ملي كيكون الضغط على المحافظه واش تيبين بان كاين واحد الحركيه اقتصاديه، والحمد لله الناس ديال الناظور معروفين لا حقيقه الديناميكيه ديالو. وتنشوفوا حنا في الارقام ديالنا ديما هذه المشاريع كبيره غاديه ديما فوق من الموايير. بالنسبه للفتره ديال العبور ديال الجاليه المغربيه كنقوموا ببرامج، وكتعرف بان الجاليه المغربيه لها تواصل كبير بالمحافظه. وملي يجي ذاك الشهر كيجيب واحد الوقت بسيط وصغير محدد. تمام. كنتمناو حنا كاعلام تتاح لنا الفرصه باش نديروا برامج مباشره، لانك كتبغي دير برنامج مع المحافظه كاين دي طابو خصك حتى تاخذ واحد لوتوريزاسيون من الرباط وكذا وكذا. حنا كاعلام انا البرنامج اللي كندير خاص بمغاربه العالم، ولا بالاخص الناظور ما كاينش الرباط. اللوتوريزاسيون هي معطيه، فهمتي الحاجه اللي غادي حنا داك الفتره اللي كتعلق بالعبور ديال المغاربه من الخارج، واحد الطرفيه اللي حنا كنتجندوا فيها. داكشي اللي بغيت ديال 3 شهور حنا كنداو من 15 جوع. كاين تجنيد من جميع المصالح ديال المصلحه المحافظه كنبغيو نفتحوا عليها تماما، لا من ناحيه الوقت ولا من ناحيه المساطير ولا من ناحيه حتى لي كيشي كتديروا دي كيشي خاصين وحتى بالاوقات تابع للبيرمانونس. هادشي اللي بغيت نقول، حنا بغينا نغطيو هادشي تماما. لا اللي تنقترح عليك وهو تعاود تشوفوا مع الاخوان شنو هما التدابير اللي كناخذوا من ناحيه الاستقبال ديال المغاربه اللي كيجيو من الخارج، فهمتي. وشوفوا نتوما واش بغيتيو نزيدوا شي حاجه ولا انا غنرجع لك الرباط. مرحبا بك. مرحبا بك. ولا الا بغيتوا عرضوا عليا نعاود نجي. مرحبا. خصنا الموظف. الخصاص ديال الموظفين هادشي كاين سيد محمد. لا الموظفين كاين هذاك السنه غيخرج لابوطيط واحد السيد. لا خرجوا 3 هذوما اقدم ما كاين. الضغط عليهم كثير. يفوت العيد ان شاء الله نديروا شي مع بالاخص على المنطقه. كاين جوج عمالات محافظه واحده. اجي واش كاين شي قانون؟ عندنا جوج عمالات، عندنا العماله ديال الدريوش والعماله ديال النظر. لا ما غنديروا مع هاد الفلي اللي ولا دابا غادي نديروا ليتيود تحلوا النومبر دي دوسي اللي كاينين على نومبر ولو النومبر دو دوسي ما كاين. هذاك نقدروا دابا المنطقه عندها بوتونسيال. سيد محمد باش تيظهر لي لا صافي سيدي نديروا نخرجوا شنو ممكن يخرج ونقادوا لهم. كاين بزاف الموظفين خرجوا تقاعد ما عوضوا حتى بشي واحد. تمام. خصنا شويه الموظفين كاين الضغط بزاف. المحافظ يوميا كيتعصب موظف ما تخليش موظف واحد. ولكن انا عاد تلاقيت بالاخوان العدول وشهدوا بحاجه خدامين احسن عون فيهم. ياك هادشي اللي بغيت نسمع. على الموضوع خص ما كرهناش تكون محافظه في الدريوش، في الاقليم الدريوش واقليم لا صافي خدينا القرار البارح. الدريوش غنديروا على المحافظه. اذا غادي نقص الضغط، ولكن الموظفين خدامين والصراحه. دابا السيد المدير العام لما كيجي المواطن عند الموظفه لتحت هذه هي الكارثه. لما كيجي عند الموظفه لتحت كيطلب منها شي معلومه ديال شي ملف معين، كتاخذ منه رقم هذيك الموظفه، وهذيك الموظفه هي اللي خصها تطلع دوزيام ايطاج هنا بالارشيف، تشوف الملف واش كاين في الارشيف ولا ما كاينش، ولا ما كاينش ربما يكون في شي مكتب اخر فيه شي اجراءات اخرى. هذا الوقت كلشي اللي كنتظر انا لتحت الموظفه غايبه عليه كيتزادوا واحد 4 الناس مورايا.
هذا هو السؤال اللي بغيت انا بالنسبه للتواصل ديال السيد المحافظ ولا السيد النائب المحافظ اللي كان قبل ما يجي السي عبد الملك. كاين تواصل ايجابي لا مع المجتمع المدني لا مع المواطنين صراحه وما تنتملقوا حتى لشي واحد. راه تلاقينا مع مسؤولين كبار وقلنا لهم شنو وقع في الادارات ديالهم. لو كاين شي حاجه غادي نقولها وما كاينش اللي غادي نخافوا. لا الحمد لله. اللي كاين هو دابا هو انه السؤال العريض اللي كاين فيما يتعلق بلا ما نمشيو الشواش ما كاينش. قعدوا ما تعوضوش. ما كاينش الشواش ما كاينش حتى شي هما كيطلعوا ما نقول لك شي حاجه. نعم سيدي. نهضروا بصراحه. نعم. ياك حنا دابا في لي ريكروتمون مابقاش عندنا الحق نريكروتيو ولا الشواش ولا حتى داك الشيفورات ولي بادماستر. مابقاش عندنا الحق. صافي خرج قانون الاداره ما عندناش الحق. تقول لي زي دوك صدقنا دابا حنا في السنترال في الاداره المركزيه ما يتشاوش. ياك انا مدير عام عندي ملفات اما الكاتبه ولا تنعيط للشيشه ولا نعيط للمفتش العام نقول له الله يخليك اجي خذ الملف ديالك ولا انا كنهبط واش ما تاخرش انا هذه حاله. ياخذوا الشركات ياخذوا مثلا شوف المحافظه ماشي اي اداره. علاش هذاك الملف اللي غادي يمشي في الكولوار داك الملف اللي غيدوز ما بين مكتب ومكتب داك الملف اللي غادي يشدو شي حد شنو فيه وثائق مهمه في حاجه اللي كيتعلقوا بالمواطن اللي كيتعلقوا بالشركات. وحنا شنو هي الخلعه ديالنا من الصباح لليل ملي كنحلوا علينا هي الوثيقه اللي كتمشي هي المعلومه اللي كتصور هي لي زانفورماسيون اللي كيخرجوا فهمتي. دونك حنا براسنا شي دابا هادو الموظفين تقول له راك غادي تجيب واحد على برا هو غيعاونك غيبدا يطلع يهبط تقول لك لا سيدي خلينا انا نطلع ونهبط. اللي كان من ناحيه لا كونسلطاسيون راه بدينا واحد ليكسبيريونس في الدار البيضاء اللي غادي نعملوها. هادشي خدينا هاد القرار هادي واحد الشهر. اي واحد يجي كمواطن كتجلس عندك البيسي ياك ما يجيب لك معلومه ما يطلع يجيب في لي زارشيف ما يهبط. كتدخل في البيسي كتخلص الواجبات ديالك كيعطيوك الاذن كتدخل البيسي كتاخذ لي كونسلطاسيون ديالك لي زانفورماسيون. ولكن واش المغاربه كلهم وصلوا لهذا المستوى ديال كاين الناس اللي لا ديك الساعه غادي يكونوا اسيستي ديك الساعه غادي ناسيستيهم ديك الساعه غادي ناسيستيهم اللي عنده ما يجيب شي حد يعاونو غادي يجيب شي حد نقدروا نكونوا موظفين اسيستي اللي ما يمكنلوش غادي نطلعوا نجيبوا له المعلومات. ولكن بعدك واحد لا 30 عندنا هنا الناس راه ما كيعرفوش العربيه بعدك واحد 30% واحد 40% غادي نحلوا لهم المشكله ديالهم بحال هكذاك واحد هادشي اللي كاين وكذا هادشي اللي كاين. المهم جميع الحلول اللي يمكن لا تسهل ولو في الطرف بطرف تنخدموا فيها. حنا عندنا جوج المشاريع مهمين كنت نهضر مع الاخوان دابا في المحافظه. شنو هو؟ اولا لا سكانيريزاسيون جميع الوطن جميع المعلومات المحافظه يكونوا سيغ باز دو دون. راه تقريبا بشحال ديال لي فيو راه عندنا 4 المليون راه عندنا 4 المليون 800,000 تاع الملفات. لا 120 مليون دو في 120 مليون 250 مليون ديال لي فيو اللي غادي يكونوا سيغ باز دو دوني. علاش هذه بعدك مساله ديال السيكوريتي باش حتى الا وقعت تصور في شي محافظه في شي ارشيف الا قدر الله سبحانه وتعالى شي حاجه تحرقات شي حاجه كلشي في لي باز دو دوني محمي فهمتي. ثانيا حتى من ناحيه سيرواجي ما بين لي زارشيف والكونطوار بالوثائق كلشي يمكن له يتكونسول وكلشي باين وكلشي مضبوط في لي باز دو دوني. هذه الاولى هاني جاي ثانيا عندنا مشروع دابا بدينا نخدموا فيه واحد 5 شهور ولا 6 شهور حنا خدامين كنوجدوا فيه ديال لا ديماتيرياليزاسيون ما بين التبادل الالكتروني ما بين المحافظه و العدول الموثقين ولي توبوغراف المهندسين المساحين ما يبقاوش يحطوا رجلهم في المحافظه وفي الكادستر ديريكت في السيستم يمشيو احنا خدامين فيه. بدات الخدمه ان شاء الله دابا 14 شهر ياك بروغرام دابا 14 شهر فين موثق ما يبقاش يحط رجلو في المحافظه من البيرو ديالو تيصيفط لي دوسي كيتكوريجا وكيرجعوا تيجي باش تيخلص المسائل ولا وحتى باش يخلص يمكن له يخلص باغ سيستم ما يشوفش وجه المحافظه
نفس الشيء الطوبوغراف المهندس الطوبوغرافيين ونفس الشيء اللاعب. هذا الشيء هذا ضغط كله كيتحيد. كيمكن الاخوان ديالنا كيتفرغوا للمواطن العادي اللي كيجي كيدخل خلي داك السيد مقبيله هو باش نكمل الاخر علاقه بالخطاب الملكي السامي ديال الاداره كيفما جدات في الاداره مع السيد المدير العام كاين واحد المشكل كيعانيو به مؤخرا. واحد الاخ دار واحد اللقاء اعلامي هنا في المدينه عنده شكايه من 2012 في الاداره العامه ولم يتلقى ولو جواب. راه كيف الاداره العامه ديالنا اسمح لي نقطع اعطيني كوبي ديالها. ولكن غنقول لك شي حاجه. الشكايات كيتخدموا في الاسبوع ماشي في الشهر ولا في 15 يوم. في الاسبوع كاينه ولا ما كايناش؟ دونك هذه الا كانت شي حاجه فلتات الا كان حطها ماشي في الاداره حطها في شي بلاصه اخرى. اعتقد ديالكم يدوز وصافي لكم التذكير ومع ذلك ما تلقى لحد الساعه جواب. كيف ما كيبغى يكون هذا الجواب؟ خذ كوبي منها نصور هذه كوبي. والله الا غادي تاخذ الرقم اللي ما خرجش فيها. واخا انا غادي نصور صورهم جوج عندهم يصوروهم بحال حسن لا كوبي غير كوبي غير نصور النمره ما خرجتش مزيان. هذه غادي نصور صافي خلينا غير كوبي كوبي. راه فيها نمره التيتر وفي هذاك الشيء. ولكن غير باش نقول لك شي حاجه. نعم لي ريكلاماسيون كيتريتاو في الاسبوع اللي جات الاثنين ما تبقاش للسبت. جو با تصل نكونوا جاوبنا عاودنا يمكن شي حاجه فلتات ولا الله اعلم فهمتي. غنشوفوا الدوسي. ولكن راه حنا مجندين المحافظه خدامه. عندك يوم تسحب لكم راه تتحل في 8 ونص وتتسد في 4 ونص. راه الناس خدامين 10 ساعات في النهار مني وجبد. علاش؟ حيت هضرتي على الخطاب ديال صاحب الجلاله. انا الخطاب ديال صاحب الجلاله سمعته يمكن شي 12 مرات باش تعمقت فيه وداك الكلام كان على صواب. الا ما حليناش المشاكل ديال المغاربه، الا ما وقفناش معاهم، الا ما كناش دعم النمو الاقتصادي والاجتماعي ما عرفناش كنصلحوا. وثانيا هذا المغربي اللي كيجي لعندنا راه كيخلص، راه ما كنديروا فيه حتى شي فابور. كيجي كيخلص لو سيرفيس ديالو المطالب ديالو حقه وكيخلص فهمتي. وحنا الهدف ديالنا راه هو ندخلوا شويه الفليسات للدوله. دوك راه كل ما نتجنا بحال شركه خاصه. انا تنقول لهم ما تبقاوش تعتبروا راسكم اداره، بحال العقليه ديال الشركه. حنا هنا باش ننجو خرجوا المطالب العصام العقاري ديال الناس يتخرجوا التقييدات وهذا هو اعلاميا حنا مستعدين نبلغوا هذا الشيء لان الناس كتعرف ميؤوسين من الاداره وكل واحد كيقول لك انا مشيت وتعطل لي تما. ماشي غير بصفه عامه الاداره ماشي غير المحافظه. وفي المحافظه راك عارف حنا الله يخليك حتى الجهل بالقانون شي مرات لان واحد المحافظه ماشي اي واحد يفهمها. يعني راه صعيبه باش توضح للناس وكذا. حنا مادام وعدتينا اعلاميا باش نوضحوا للمواطنين بالعكس حنا مستعدين نقدموا هذا الشيء للجاليه المغربيه سواء من هنا مباشره ويسمعوها في العالم او من الرباط يسمعوها في العالم. عندنا واحد النقص عندنا واحد النقص ديال التواصل في المحافظه. ما كنتواصلوش. هذا الشيء اللي بغيت نقول. ومحافظين فهمتي ما كنتواصلوش. انا براسي ما كنفهمش بهذا. علاش؟ حيت كنجيب شي واحد كنتعلم منه وكنفهم منه اكثر وكثر. حيت الموضوع لا ماتيير زعما شويه صعيب علقه بالقانون. انا براسي راه ماشي منهم. انا راه جاي فهمتي بحال لاحوني من الطياره زعما ما حقيقه ما كدير معاهم برامج كتعلم زعما. ولكن تصنا نديرو تفضل. نشكر على الزياره ديالكم. الله يبارك فيك. التواصليه مع الساكنه ديال النظور اللي كنا كنستناوها على اشد من الجمر، وجات المناسبه باش نتواصلوا معكم. حنا ما غاديش نكونوا جاحدين في الحق ديال الاخوان اللي خدامين هنا سميتو رغم قله سميتو الموظفين، ولكن كيديروا مجهودات
ولكن غادي نرجع لواحد الكلمه قلتها السيد المحافظ العام، قلت بان غادي يكون واحد السيستم غادي يتوصل، غادي يعني المواطن ما غاديش يجي مثل الاداره، غادي يكون عنده يدخل السيستم يخرج الوحده ديالو. المواطن عندك المهنيين الموثقين، ولكن هذا السيستم السيد المحافظ واش غيكون عن يعني عن المدى القريب ولا غادي يكون على المدى البعيد؟ لان الناظور حنا كنقولوها وكنقولوها عليه وكنتحملوا المسؤوليه ديالها. الناظور كيتعامل معنا المركز، كيتعامل معنا بحاله استثنائيه، بحيث ان سميتو المؤسسات ولا المدن المغربيه كامله عندهم نعطيك واحد المثال بسيط، عندهم واحد الاله كيخرجوا منها سميتو كيخرجوا منها الوثائق الاداريه، بحيث ان الناظور مازال عاد حنا مازال عاد كنتعاملوا عاد بستيلو، كتمشي باش الوثيقه الاداريه ديالك سير عند المقدم، سير عند الشيخ، سير سميتو. واش هذا الشيء غينطبق على هذا الجهاز اللي كتقولوا التواصل ديال الاخوان ديال المهندسين الطوبوغرافيين وديال الاخوان العدال؟ هذا المس غادي ياخذ هادشي ان شاء الله غيكون اوبيراسيونيل دابا 14 شهر. غير اسمح لي السيد الموثق غادي نكمل لك سميتو، لان كل المسؤولين كيوعدونا، المسؤول اللي كيجي كيوعد بهذه الطريقه هذه، واذا به سميتو الاتجاه كياخذ واحد المنحى اخر. لان الا مشيتي دابا المغرب كامل من فاس لهيه كيمشي المواطن الا بغى الشهاده الازدياد كيمشي سميتو البيسي كيخرج الازدياد ديالو. حنا راه باقيين عاد كنستناو الشيخ، كنستناو الموظف، مشى يتغدى، راه مشى يتعشى، راه مشى هادي مشى هادي. يعني حنا علاش كنتلحوا؟ لا غير كمل السؤال ديال الفكره ديال سيد واش هذا الجهاز اللي كتقولوا يعني غادي يكمل يعني في 14 شهر اللي كتقولوا يعني اكيد، ولا غادي يعني غادي تبقى حاليا لعادتها القديمه؟ صافي نجاوبك. نعم. هادشي قبل ما نجي ما كانش مبرمج في المحافظه، ما كانش عندنا البروغرام. لا جيت بهذا البروغرام 6 شهور وانا كنوجد فيه، وانا ماشي تنوجد فيه، وانا كنتقاتل باش ما بين وزاره الماليه وباش تجبر لي بيدجي وباش تخرج سي بي اس والسي بي اس تكنيك والمسائل وتجبر الكابيني سبيسياليزي في هذا الشيء، باسكو هذا الشيء تاخذ خبره وخبره من مستوى عالي باش نديروا هذا الشيء. هادشي كله في ظرف ديال 5 شهور ونص وجدناه. بداو يخدموا هذه 15 يوم. دابا المارشي دابا تقريبا 6 شهور غتكون لا كونسلطاسيون في البورتاي انترنت ديال المحافظه لاول مره. والنهار اللي غادي تحل الجميع المغاربه كانوا في طنجه، كانوا في القويره، كانوا في الناظور، كانوا في فاس، كانوا في طنجه، كانوا مع الخير. هو شكرا. هادشي دابا 5 شهور ولا 6 شهور. 5 شهور من بعد 6 شهور من بعد اسمح لي 6 شهور من بعد غادي يكونوا لو ترانزاكسيونيل ماشي غير لا كونسلطاسيون، غيكونوا لي زوبيراسيون ديال الموثقين ديال العدول وديال لي زانجينيور توبوغراف. هادشي علاش؟ باش كاع اللي مهني الثقل ديالو غادي نحيدوه. هاد الناس هاد لي زيكيب ديالهم لاش غادي يتفرغوا؟ غادي يتفرغوا للمسائل اللي عندها قيمه اضافيه. عندنا الناس اللي عندهم مستوى ديال الدكتوراه كتجبرو كيطلع تيمشي لي زارشيفويا الله من هذا المنكر. انا جبرت الناس في وجده في بركان قبل ما نجي لنا وجبرتهم في فاس وجبرتهم في افران وجبرتهم في مراكش وجبرتهم ناس عندهم مستوى ديال الدكتوراه ومور الكونطوار تيديروا بعض المسائل اللي ما زعما كنضيعوا طاقات دونك هادشي لا ديماتيرياليزاسيون ثانيين. علاش انا تندابس نتقاتل على لا ديماتيرياليزاسيون؟ علاش؟ حيت لا ديماتيرياليزاسيون فيها الشفافيه ما بيني وبينك والو. كنصيفط انا موثق في المكتب ديالي، كنصيفط الملف ديالي، كدير لي رومارك لي زوبسيرفاسيون ديالك لي كوريكسيون ديالك تعاود تصيفطهم لي بوان على لي ما بيني وبين حتى شي حاجه. وجميع لي زالي روتور المشي والمجي داكشي براسي معروف في لو سيستيم انفورماتيك. وهذا الشيء المستقبل ديالنا كاداره هو هذا الشيء ماشي شي حاجه اخرى. علاش؟ حيت الكفاءات كاينين الناس من مستوى عالي جدا. ما تنساوش حاجه، المحافظه في المغرب نموذج في العالم باسره. واش كتعرفوا ولا ما كتعرفوهاش؟ واش كتعرفوا بان ما كاين حتى شي بلاد في العالم اللي عندها المحافظه بحالنا؟
والمحافظين محافظين على المعلومات. ولو الولايات المتحده ولو انجلترا حتى شي حد ما عنده عندوش هذا السيستم. المحافظه تيجيو الناس من الخارج من الدول باش يشوفوا شنو هو النظام ديال التحفيظ في المغرب وديال المسح العقاري. ياك المسح العقاري الوحيد اللي عنده اون فالور جوريديك في العالم. كادر جوريديك. فرنسا عندهم فالور فيسكال عندهم جوريديك كادر فيسكال. تيجيو على بون هما خلقوا هادشي عندنا ولكن ما نماوش بلادهم. داروا لو تيست عندنا بداو باش زعما يعرفوا كيفاش غيديروا بغاو يتيستيو هنا. ساعه الحمد لله في هذه البلاد السعيده في هذه الارض الشريفه مسائل شدوا طريقهم ما دارش بلادهم. دوك عندنا حنا الحاجه اللي خاصنا ندخلوا فيها المحافظات تعطلات من ناحيه التكنولوجيا. المعلومه والتواصل دابا هاد اللي كتبوا الله راه هو هذاك تعطلنا. دابا ما نبقاش نشوفوا اللور خاصنا نزيدوا والحاجه اللي كانت خاصنا نديروا في 50 غنديروها في 10. الحاجه الوحيده المشكله عندنا هو الموظفين. وبعد حتى عندنا الناظور كاين الناس قارين بزاف وطور. بعد حتى الموظفين اللي غادي يجيبوا بعدا من اهل المنطقه بعدا يكونوا من المنطقه ديالنا بعدا ماشي يجيو من فاس ولا بعدا كاين الناس معناها الا جيت فاسي لا العامله ديال المنطقه. دابا باللازم واش دابا المحافظ هو ماشي من الناظور كيدير معاكم اكثر من مزيان. بحال شي خونا كنحترم بحال شي واحد ولكن خصنا كاين توظيف طاقات الشابه ديال المنطقه. هما دابا راهم معززين راكم عارفين كاين الكونكور عزيز عليهم الريفيات كيبغيو يهضروا بها خصهم شي واحد يهضر معاهم بالريفيه. والله العظيم الا كاين خمسه الموظفين اللي نقصهم شوفوا تخي ما ردوا حتى شي واحد في راسه. وكاين اهل المنطقه ما خدامينش كاين اوتور كاين بزاف لي ريكروتمون. دابا لي ونفتحوا على ريكروتمون الاعلام. حنا كنطلبوا كاين شي مباراه وظيفيه يديروها العام الجاي. دابا حيت اللونسات دابا الاخرى دايزه. دابا نشوفوا اللي غادي يجي شي واحد تما نشوفوا العام الجاي نفكروا في هذه القضيه اللوكال تكون الكونكور لوكال. احنا اللوكال احنا راضيين بهذا اللوكال راضيين به. احنا خصنا غير الموظفون الخدمه تكون غاديه. لا غادي نزيدوا. دابا راه كانت واحد العامين ما كانش التوظيف. دابا هذا العام راه كاين التوظيف راه كاين الحمد لله راه 200 الاطار اللي غتدخل في المغرب كامل. وضروري الشمال عنده ولا الشرق عنده الحصه ديالو بما فيهم الناظور ان شاء الله. خلينا غنزيدوا ضروري ان شاء الله. شكرا سيدي محمد. مرحبا بكم. الله عليكم. شكرا. نشكركم على هذا هو المهم. بارك الله فيك. الله يبارك فيك.